سلام حبوباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس بخير، الحمد لله. هاهما كي دخلت السلعة تاع العيد، les modèles شابين جدد، qualité شابة بزاف classe. كاينين بالجملة، كاينين بنص جملة، كاينين بال détail، كيما تحبوا، يعني كل حاجة وعندها السعر ديالها. للطلب او للاستفسار راسلوني ولا عيطولي في numéro يا. توصيل 58 ولاية شد تمد. مرحبا بكم حبوباتي، ان شاء الله يا ربي يعجبكم les modèles. دوكا راني زربت لكم فيه هكا بالزريبه، بصح اليوم بربي ان شاء الله راح نحط لكم ال live وفيه كاع les modèles ب les tailles، بالالوان، بالسعر ديالهم. ما تنساش تاجوتوني حبيباتي. bye bye.